بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبدا، السلام عليكم. الناس اللي كيديروا ديزلايك راه كاين لا سويت بحال دابا حتى انت راه غندير لا سويت ديالها، مابقاش بنادم يدير لا ديزلايك. كنوريك واحد الحاجه ولكن من بعد كندير لا سويت ديالها، منخليهاش بحال هكا. نبداو بهاد الكاميرات، اذا كاين دائما في اطار الكاميرا تبداو بهاد الكاميرا الاولى باش كتمتاز. هادي هنايا بريز اليمونطاسيون كونيكتي لا فيش دو لادابتور سيكتور. هنايا ترانسفورماتور، هنا بريز انترنت RG45 كونيكسيون افيك فوتر اكسي ريزو. هذا ديال RG45 ديال كونيكسيون. فويون جون انديك لاكتيفيتي دي كومونيكاسيون. هذا فويون الصفراء كتبين لك بان راه كاينه كومونيكاسيون. هنايا فويون فير انديك لا بريزونس دي ريزو. هاد الفويون الخضراء كتبين لك بان راه كاين الريزو. هنايا فيش اونتين ويفي بور فيسي اونتين. هنا كدير اونتين ديال الويفي وكتفيسيه، ها هو كاين هنايا. هنا اوديو ان سورتي اونطري اوديو، هادي لونطري و السورتي. لونطري قلنا ان والسورتي هي اوت. هنايا ديسپونيبل اون فونكسيون دي فيرسيون. هنايا كونتاكس 1 اونطري 0 sortie permet de la commande de modèle optionnel pour voir notre site. Optionnel voir notre site. يعني هنا هذاك اللي قلت لكم على الديتيكتور اللي كيقولوا لي ها هي. هنا كيتبرونش هاد الديتيكتور، هنايا كتبرونش هذيك الالارم ديال سميتو ديال الكاميرا. دونك نفهم هاد الكاميرا. شوف وحده اخرى عاوتاني، يعني نفهم شنو هادي كاميرا اخرى. Oxydateur de quartz impulsion utilisé pour le transfert des charges venant de la couche CCT. هادو هنا يكون convertisseur analog from and analogique vers numérique converti chaque point de nombre. هنايا stockage de fonctionnalité auprès à réglage. هنايا digital analog converter. هنا alimentation, modèle alimentation. هنا fonction digital signal processor HCD, screen display, résolution régionale, détection de mouvement de courrier. دونك هادو هما هاد الكاميرا جوج، يعني شرحناهم دابا باش كيمتازو. هادي وهاد الكاميرا هادي، من بعد غنشوفو من هنا قدام ونشوفو البرونشمون ديالها. السلام عليكم ورحمة الله. Solution utilisée pour le transfert des charges venant de la couche CCT. هادو هنا يكون convertisseur analog from and analogique vers numérique converti chaque point de nombre. هنايا stockage de fonctionnalité auprès à réglage. هنايا digital analog converter. هنا alimentation, modèle alimentation. هنا fonction digital signal processor HCD, screen display, résolution régionale, détection de mouvement de courrier. دونك هادو هما هاد الكاميرا جوج، يعني شرحناهم دابا باش كيمتازو. هادي وهاد الكاميرا هادي.